سلام بونجور رزول، مرحبا بكم في لاشين تاعكم كيما موالف ماسي دوغ ترينر. ما تنساوش ديروا علينا جيم سبسكرايب في ماسي دوغ ترينر، كسوا في فيسبوك اذا قدرتوا، انستغرام ولا يوتيوب. بعثوا لنا لي كيسيون تاعكم وما كاش مشكل، نجمعوهم في كامل لي السوشيال ميديا ونجاوبوا عليكم في يوتيوب. ان شاء الله راكم بخير، نقول لكم صحه فطوركم. اليوم جيناكم بسوجي تاع البارف. كاين بزاف سقساوني في الفيديو باسي اللي جازت وشنو هي البارف، كيفاش نقدروا نمدوا الكلب بارف، واسكو كاين دي شوز يقدر ياكلهم ما يقدرش ياكلهم في البارف. بون باش نعاود لكم نديروا ريبيتيسيون، نعاودوا كلش باش اللي ما شافش الحلقه اللي فاتت يقدر يفهم شنو هي بارف. بون بارف هي biologically appropriate raw food. واش محسوب بيولوجيكمون ابروبريي فيوند كرو، محسوب ماكله طبيعيه. نهضروا بالدارجه كما قلت لكم الحلقه اللي فاتت باش كامل يفهموني. هي ماكله لحم خضراء ماشي طايبه، طبيعيه للكلب. طبيعيه ماشي محسوب لا فيوند لي بيولوجيك طبيعيه، مي محسوب حاجه طبيعيه الكلب ياكل اللحم. خاطر كيما فهمتكم الكلب سي ديسوندون، يهابط من الديب، والديب في لا ناتور في الطبيعه ياكل اللحم. كلش في الكلب مخدوم باش الكلب ياكل اللحم. لا بارف ماشي سي با اون مود، تسمى ماشي موضه هكا راهي جايزه الناس ولا تمد اللحم الكلب. ماشي كالكو شوز كيما نقولوا اون دييت، ماشي ريجيم زعما الكلب يقدر يديرو، كان ريجيم زعما اللحم وريجيم كروكيت. لا هي الاكل الطبيعي اللي الكلب ياكلو. كيما نقولوا زعما الانسان في طبيعته مخلوق سنانو كرشو لي زانتستان تاعو مخدومين باش ياكل باغ اكزومبل الخضره الفاكهه وياكل اللحم باغ اكزومبل. هكاك الكلب في خليقته ربي خلقو ياكل اللحم بك. سي بور سا لا بارف سي با اون مود وماشي ريجيم. بارف هي الكلب واش ياكل في الطبيعه، تسمى حاجه من البديهيات، حاجه طبيعيه الكلب نعطيلو اللحم. اذا حايب ما يحكموش كونسير، الكلب يطول وعنده لي ميسكل والكلب يكون عنده البوال تاعو شباب، لا فولور تاعو شابه، نبدلو ياكل اللحم مخلطه كيما فهمتكم المره اللي فاتت بالروز سوفلي، ماشي الروز نورمال خاطر فيه لامينو. ما نمدش لي بات للكلب، ما نمدش البطاطا، ما نمدش حاجه سكري، ما نمدش الخبز ماشي مليح، ما نمدش لي ريست. نمد للوشيه تاعي لا فيوند نقدر نخلطها كيما فهمتكم بالخضره الزروديه، القرعه، البسباس، بار اكزومبل نقدر نمدلو الفاكهه، بار اكزومبل التفاح. لو بلوز امبورطون ما نطيبهمش، كيما البطاطا ما نعطيهالوش سي توكسيك، طوماطيش سي توكسيك، لي فروي روج كيما قلت لكم الفاكهه الحمراء لي فريز لي سوريز ما نمدلوش. نخلطلو بك بالخضره ماشي طيبه خضره. وعلاش خضره؟ بانالمون خاطر الكلب ما يسحقش يطيبولو في لا ناتور. في لا ناتور سي كلير الديب ما ياكلش الروتي كيما قلت لكم، الكلب يلقى الماكله خضراء ياكلها خضراء. خاطر لو كان نروح نطيب بالخضره ولا باغ اكزومبل لا فيوند واش يصرى تبيردي كامل لا فالور نيتريسيونيل تاعها. تسمى اذا هذيك الخضره فيها الاملاح المعدنيه تروح تتبخر، الكلب ما يقدر يجبد منها والو. نعطيه 2% 2% من البوا تاع الكلب نعطيه له اللحم. اذا كان الكلب ادولت، اذا كان الكلب شيوره ومسحق الانرجي باش يطلع نعطي له 4%. كاين بزاف تساوني على الزيوتي، ما نكثروش من زيت الزيتون خاطر فيها البي اش طالع، لاسيديتي ماشي مليحه للفوا. نعطي له شويه منين داك ونعطيها له في الشتاء، الكلب يسحق القرا باش يسخن وباش لو بوال تاعو يولي شباب يولي يبرق. ما نكثروش منها خاطر تولي صح حاجه ماشي بحال الكلب، ترتق له الفوا تاعو، فيها الكوليسترول بزاف تاع نيت للكلب. سينو نقدر نمدلو باغ اكزومبل الويل، كاين بليزيور الويل نقدر نمدها له. كاين لوميغا 3 باغ اكزومبل نقدر نشريهم في لا فارماسي، هذوك لوميغا 3 ونمدلو حبه صباح حبه عشيه، يجوا دي كابسول هكا فيها زيت الحوت لداخل شفاو عليها. كاين الزيت تاع الصومو، كاين الزيت باغ اكزومبل تاع المايس نقدر نمدلو مغرفه، مي ما نكثرش. جو ريبات نستعملها بلوز او موان في ليفير ماشي في الصيف، ما يسحقهاش الكلب. ما نمدلوش بزاف لي زورغان للكلب، لازم نمدلو 10% تاع لي زورغان في هذيك 2% اللي مديتلو. واش محسوب اذا الكلب تاعي ياكل كيلو في النهار نعطيلو ميم با 50 غرام ولا ميم با 40 غرام تاع لي زورغان. لي زو نقدر نمدلو باغ اكزومبل واش عندك ما نكثرش
كيما نقولوا الكارتيلاج، كيما حنا نعيطوا له القرقيس باغ اكزومبل. وشنو هو العظم هذاك الهش، هذاك العظم الرقيق يترحى مع كيما نقولوا نحكم دجاجه يرحيها لي كومبلي، راهو فيها شويه عظم وفيها شويه لحم، نقدر نعطيها له نورمال ومليحه. سنانو يلو بيوضا الكلب يداروا ماركيتو الكلاب ياكلوا دي كروكيت سنانهم كامل مسوسين كاع كحوله، خاطر سي با ناتورال وما فيهش الكالسيوم. كلمه العظم الكلب سنانو يلو شابين، واش عندك ما نكثرش سينو لوسخ تاع الكلب يولي يابس جور طبشير وماشي مليح، يديفلوبي له دي بروبليم في الفوا. كيما قلت لكم ما نكثرش من 5% تاع لي زورغان سينو الكلب تحكموا لا دياري، ما نكثرش من البورسونتاج تاع العظم، نيكيليبري. ندير باغ اكزومبل 70% لحم في كيلو، ندير 700 غرام باغ اكزومبل لحم، لو ريست ندير خضره، نخلط باغ اكزومبل الروز سوفلي، نخلط فيه العظم، نخلط واش نحب. كيما عطيت لكم كونساي ما تروحوا تشروا اللحم عند البوشي، اذا رحت البوشي اذا عنده لي ريست معليش، سينو روحوا عند البوشي اللي يبيع اللحم كيما قلت لكم تاع الحمار حاشاكم، اللحم تاع باغ اكزومبل تاع السونغلي، اللحم تاع العود، كاين بزاف حوانت يبيعوهم للكلاب تلقاوهم، خاطر كاين بزاف عواد باغ اكزومبل يكبروا يولوا شيوخه ما يقدروش يستعملوهم لاكورس اكسيتيرا، يذبحوهم شي يوكلوا بهم. سي بور سا اشريو عندهم وتلقاو عندهم درا كاليتي، تسمى سي بيولوجيك. حنا عندنا خاطر عندنا اللحم تاع كباش عواد يسرحوا برا ياكلوا. اذا عندكم دي كيسيون كتبوا لنا لتحت، جيسبر كنا خفاف ظراف. صحه فطوركم، ما تنساوش سبسكرايب وديروا لنا جيم. يلا تشاو.